فقرة خاصة بالجمال، ولكن اليوم مجموعتنا غير شكل. ليه؟ لأن هي بتستهدف كل صبية منكم وكل صبية بتعاني من مشكلة التصبغات، وكلنا بنعرف بفترة الصيف بنتعرض للشمس، بتخلف السيدة، بصير كلف ما بعد الولادة، كل هيدي التصبغات اللي موجودة على البشرة. منتجنا لليوم ومجموعتنا اللي هي مجموعة التفتيح من South Beach بتحل لك هيدي المشكلة تماما. مو بس هيك، يعني ما بتعرف نحن من بداية سيترس TV لحد اليوم South Beach هي دائما من افضل المنتجات مبيعا لتفتيح البشرة اللي بتعمل بتقنية التفتيح الفوري. شو العرض اللي مقدمينه اليوم؟ عرض غير شكل مثل ما لكم شايفين هون قدامي. هيدا العرض هو عبارة عن حتحصلوا عن عبوتين مثل ما لكم شايفين هون لتفتيح المناطق الحساسة، وحيجي معها ايضا هديه، وهديه اللي هي موجودة معي هون اللي هو مورد الشفاه والغسول، وطبعا حتحصلوا على 10% خصم. يعني كل هاي العرض إذا حسبتوهم كلها على بعضها رح تحصلوا على 29% خصم. يعني كان السعر 839 ريال سعودي، أما اليوم فرح تحصلوا عليه بسعر 597 ريال سعودي بس. 4 قطع زائد 5 زائد 10%، يعني عرض ولا أحلى من هيك سعرة. الحلو كمان إنه نحن اليوم عم نقدم لكم مجموعة النتائج منها نتائج مضمونة ونتائج سريعة من أول استخدام. هيدا كمان عم بيأمن لنا إياه المنتج لأنه بقلبه كل المواد طبيعية، ما في بقلبها أبدا مواد كيميائية، وأيضا هو مثل ما ذكرت سماح من أفضل المنتجات مبيعا على سيترس TV لأنه عن جد بيأمن لكم النتائج اللي أنتم بدكم إياها. كمان بدي أقول سارة ليش نحن هيدا الجل بالذات حبينا نعمل منه عرض وهو عبوتين؟ لأنه بنعرف نحن المناطق الحساسة أو الجل اللي كان ينباع كثير بشكل كثير كبير، وخاصة المناطق الحساسة اللي هي بتتعرض إنها هي تسود، مثل إذا كنا قمنا بعملية ال wax أو الحلاقة أو حتى استخدمنا أي نوع من أنواع الجل، التعرق اللي بنتعرض له دائما بيخلي طبعا هاي المناطق الحساسة تسود، لكن بعد فترة بتتحول لتصبغات دائمة. يعني بصير عندنا هذا الاسوداد دائما موجود حتى لو ما تعرضنا لأي من هاي العملية. كرمال هيك اليوم قدم لكم العلاج الفعال، مواد كيميائية خالية من أي مواد كحولية أو مواد معطرة، كلها طبيعية 100%، وهي جل التفتيح من ماركة South Beach الأمريكية. طريقة الاستخدام ولا أسهل، مثل ما عم نشوف العبوة اللي موجودة قدامكم متوفرة لكم هالمرة عبوتين بكمية كتير صغيرة. كل اللي عليكم تعملوه تحطوه على المنطقة اللي انتم بترغبوا بتفتيحها أو عندكم مشكلة فيها، بتدلكوا بهيدي المنطقة. الحلو بالجل اللي نحن اليوم عم نقدمه إنه ال texture تاعيته كتير ناعمة، فبتمتصوا البشرة بطريقة كتير سهلة وعملية. بتستخدموه مرة الصبح وفيكم كمان مرة عشية. احذروا شو النتائج من 4 ل 6 أسابيع، شهر واحد، شو ما كانت عندك تصبغات، شو ما كانت عندك بقع داكنة، حتى مثل ما ذكرت سماح لو كانت من بعد ال waxing بتقدري انت تحليها من هيدا الجل. هلا حنشوف صور قبل وبعد كيف الاشخاص اللي استخدموهم. شوفي عن جد عندنا هون منطقة تحت الابطين فرق تمام لون الجلد، يعني مع الاستخدام مثل ما ذكرتي استخدام متعدد بعد شهر رح يصير عندك هذا البياض الطبيعي اللي متناسب مع لون بشرتك، وهذا اللي نحن بنسعى له، ترجعي للون الطبيعي اللي بحاجة له بشرتك. برجع بذكرهم بال offer اللي نحن مقدمينه، مقدمين عبوتين من جل الخاص بالمناطق الحساسة، ايضا رح تحصلوا على موجود عندنا هون مورد الشفاه اللي بيعطيها اللون الوردي اللي كثير حلو اللي حنشرح عنه بعد شوي، وايضا غسول خاص للوجه والجسم. وايضا غير هدول الاثنين حتحصلوا على 10% خصم زيادة على هالمجموعة، يعني بالنهاية حتحصلوا على 29% خصم. حيكون السعر كان قبل لهالاربع قطع 839 ريال سعودي، هلا 597 ريال سعودي بس. هلا بدنا نحكي عن قطعه من قطع الموجودة لل gift اللي هو مورد الشفاه اللي بتحصلوا انتم عليه هديه مجانية. شو الميزة الحلوة اللي موجودة؟ انه بيقدر يعطينا تورد للشفاف، وخاصة لكل المدخنات اذا كانوا في عندهم الله. okay، هون اذا بدنا نشوف بس ال texture اللي موجودة معنا بال lip balm، هو ما بيعطي اي لون، هو عم نشوف كيف ال texture تاعيته كثير ناعمة على البشرة، اكيد على الشفاف بدها تكون انعم بكثير. وهون عم نشوف كمان العبوه اللي جاية لكم هديه هي عبوة كافيه. شو بيعمل مورد الشفاه؟ بيساعدنا لحتى يعطينا لون طبيعي للشفاف، وخاصة مثل ما كنت عم بحكي لكل المدخنات او كل اللي عندهم مشكلة او شفافهم شوي اغمق مثل ما نحن هون عم نشوف. مع مورد الشفاه. الشفايف، بتحصلوا انتم على التوريده الحلوة للشفاف. للمكونات الموجودة بقلب مورد الشفاه هي اكليل الجبل، التفاح، يعني مكونات طبيعية، حتى الريحة كثير طبيعية وايضا حلوة، والنتائج اللي انتم بتحصلوا عليها كمان هي نتائج بفترة كثير قصيرة، وهي ما تعادل من 3 ل 4 اسابيع، يعني خلال شهر. والحلو كمان انه فينا نستخدمه مش بس لهدف التفتيح، بيرطب الشفاف. مزبوط. برجع بذكركم كمان بال offer. هلا حكينا على الهدية، نحن هذا الهدية كانوا كنتوا قبل هيدا ال offer تشتروها، هلا حتحصلوا عليها مجانا. برجع بقول عبوتين من جل التفتيح الخاص بالمناطق الحساسة، ايضا رح تحصلوا على مورد الشفاه مجانا، وعلى غسول خاص للجسم والوجه مجانا، زائد مع هدول الاربعة 10% خصم. يعني اذا حسبتوهم كلهم رح تحصلوا على خصم 29%. كان سعر هالاربع قطع كلياتها قبل هيدا ال offer هو 839 دولار، هلا حتحصلوا عليه بسعر 597 عفوا ريال سعودي، حتحصلوا عليه بسعر 597 ريال سعودي. ايضا نحكي عن ال gift لانه كنا نبيعها، يعني هلا حيحصل. هلا رح نحكي على القطعة الثانية اللي موجودة معنا واللي هي جاية لكم هديه، وهو ال cleanser او المنظف للوجه، واللي هو ميزة كثير حلوة لانه بيساعدنا لحتى نستقبل الجل او نستقبل كل المكونات او الكريمات اللي نحن بدنا اياها لنفتح بشرتنا بطريقة كثير عملية. هون عم نشوف ال cleanser واللي مكتوب عليه هو step 1 لكم. طريقه الاستخدام سهلة مثل اي منظف، فيكم تستخدموه انتم يوميا وبتبلشوا بتحسوا بالنتائج على بشرتكم بخلال اسبوع بس. هيدي النتائج بتكون كثير واضحة. مثل ما ذكرت سماح، جاي لكم عبوة ال cleanser وايضا مرطب او مورد الشفاه مجانا. كنتوا قبل تشتروا هيدول العبوتين، هلا جايين لكم مجانا مع حسم و offer ما بيتفوت. بيرجع بذكرهم بال offer. بصراحة انا ما بدي هال offer يفوت عليهم لانه هدول القطع هن احسن قطع بينباعوا من ماركة ساوث بيتش، كرمال هيك حبينا نحطهم كلهم ب offer مميز تستفيدوا منه. شو هو ال offer؟ مرة ثانية بقول لكم استغلوا الفرصة. هو عبوتين لجل تفتيح المناطق الحساسة اللي بيعمل بتركيبه التفتيح الفوري، خلال شهر رح تحصلوا على تفتيح اللي انتم بدكم اياه. ايضا حتحصلوا معه هديه مجانية على مورد الشفاه وغسول الوجه والجسم اللي هو الخطوة الأولى لتستقبلوا العلاج، سواء كان من مورد الشفاه أو حتى من جل التبييض. حتحصلوا أيضا مع هالأربع قطع على خصم 10% مثل ما لكم شايفين هون. يعني سعره حيصير إذا حسبتوهم كلياتهم الأربع قطع عليهم صار خصم 29%، يعني كان سعرهم 839 ريال سعودي، هلا حتحصلوا عليهم بسعر 597 ريال سعودي. عم نرجع نشوف هلا النتائج لا طبعا قبل وبعد اذا بدنا نستخدمه بالمناطق الحساسة. عم نشوف هون تحت الابطين كيف صار التفتيح طبيعي 100%. ايضا عم نشوف الشفايف كيف كانت شوي هيك فيها تصبغات او لونها غامق صار لونها على زهر طبيعي، يعني حتى مانك مضطرة تحطي حمرة او اي شيء، بتطلعي فيه بشكل طبيعي. يعني برجع بذكرهم مرة ثانية برقم هالمجموعة متكاملة، عرض لا تفوتوه، رقمها هو 390370، خصم 29%. لكن استغلوا هيدي الفرصة واتصلوا فينا على الأرقام الظاهرة قدامكم على الشاشة لتحصلوا على المنتجات تاعولنا وعلى ال offers اللي دايما عم نحرص إنه نقدم لكم أفضل المنتجات بأفضل الأسعار المدروسة لكم.